السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين هذا ال biome ايش جاب ورايا؟ المهم، ان شاء الله زينين ومرتاحين. رجعنا لكم بفيديو جديد. طبعا اليوم عندنا الفيديو لعبة ماينكرافت، ويعني اذا تحبون نسوي سلسلة فنسوي، ما عندي مانع، واذا ما تحبون يعني بكيفكم. فكتبوا لي بالتعليقات اذا استمر فكتبوا لي استمر، واذا ما استمر يعني اقطع بينها وبين لعبة ثانية. فبس خلوكم ويا المقطع. شباب، اخاف تسمعون صوت نرجيلة، يعني عادي، يعني ابن خالي كبير قاعد يمي، يعني كبير كبير، لا عبالكم صغير. بس انا وين رايح؟ خل افتح ال map، حط هنا. ما صدق شباب، شلون سكني؟ حلو لو لا؟ شلون الخريطة طالعة بيها قرية؟ اي والله قرية. شو لك شي؟ إيه يا يما، طبعا الاعدادات ملعوب بيها، لازم امسح اللعبة وارجع احملها. فاليوم ما راح نجيب اغراض هواي. شباب، رجعنا لكم. هوبا، طبعا الاعدادات نزلت لي جوا الاحداثيات. رحمكم الله. المهم، سرير، جيب بوق. يعني دا احاول ما اطلع صوت النرجيلة بالفيديو. دا يا محمد، ما ادري شلون ضبطتها. طبعا شباب، هذا السيد اني ناشره بالتيك توك، بقناتي التيك توك، للي يريده خلي يروح قناتي بالتيك توك، اسمها يوميات بربر، يروح لها ويشوف. اوف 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 اوف. هسه اذا اسوي اخ ابو شباب اسطوري. طبعا peaceful الجو، يعني انت عذب. الله، 5، والله هذا كريم. شباب، هاي الورود اهديها لكم، مثل ما تشوفون هاي الوردتين اهديها الاول 2 يعلقون على المقطع. okay شباب، هياتن راح اقطع كم وردة من يمي. okay هياتن شباب، الوردات بصفي، يعني بالحقيقة مو باللعبة، بصفي وردتين اهديها، ما ادري لمن، زول اللي يعلقون اول ناس راح اهدي هاي الهدية. الله خبز. شباب، اكو هواي مبتدئين باللعبة، ما يعرفون ليش هذا الاصفر موجود بالقرية وليش ما ادري شنو. فشباب، انا اقول لكم هذا الاصفر شو تستفادون من عنده وليش احنا هيجي دائما يعني نقتل نفسنا عليه. شباب، هذا الاصفر اسمه hay bale او hay bale، يعني انت شو تسميه تسميه. هذا تحلله يعطيك مال مزروع، يعني تقدر تصنعه ايضا، بس انا افضل انه من القاه اخذه اكسره احلله يعطيني هذا. هذا شو نسوي بيه؟ هذا هسه اني لازم هذا تشوفوه، هذا شو نسوي بيه؟ هذا نقدر نسوي بيه اكل، خبز يعني bread. okay هذا اسمه wheat. فخلونا نقفز القفزة العالمية المعلومية. يابا سلم لي. هسه ليش مو بالمي؟ كان صارت لقطة. شباب، ندخل كهف لو على الحلقة الجاية. الأغراض يا شباب 1,000,000% إذا هسه أموت. شباب، لهنا خلصت حلقتنا لليوم، أتمنى عجبتكم. لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل فيديو جديد. بس مع السلامة، bye bye.